منك منهم على الأقل بتعرف حدا هيك بيدمنوا أدوية السعلة ليناموا ليتسلوا ليعملوا جو، يقولوا لك عادي منه خطير أصلاً بس خلص العلبة رح وقفوا. ولما يبطلوا يقدروا يناموا لمجرد إنه ما قادرين يحصلوا على الجرعة تاعيتهم، بتكون حجتهم إنه مش أحسن ما أكون عم باخد أدوية أخطر من هيك؟ كل شيء له عواقبه. هل أنت عزيزي أو عزيزتي بتعرفوا شو العواقب لإدمان دواء السعلة؟ The euphoric feeling that people feel